اخواني اخواتي متتبعي قناة ايموبيلي السوالمي، مرحبا بكم في هذا العرض الجديد، شقه بالطابق الارضي. باش ما نطولوش عليكم في la vidéo، هاد الشقة مساحة ديالها 104 وبثمن هوته، ثمن جد مناسب. قول لي واش كنجيب لك الهوته هذا الاسبوع ولا لا؟ شقه بالطابق الارضي، finition، شي حاجة اللي دايزه الكلام. با الحاج بغى يبرعك اليوم بهاد الشقه، مساحة ديالها 104. باب ديال l'entrée كيما كنشوفوا ديال تركيا، شي حاجة اللي blindée. عندك هاد les niches هادو اللي جاونا على شكل خزانه مخدومين بالعود. salle de bain ديال les invités الاولى. يا سلام، ثمن جد مناسب، 61 مليون سنتيم، ثمن اللي قابل للنقاش وقابل للتفاوض في حدود المعقول. جوج الواجهات، زليج كما كنشوفوا، رجعت مزلجه كامله. عندك واحد débarras، finition زوينة و finition اللي صراحة تستاهل الثمن. الرشاشه من نوع الرفيع ومن النوع الممتاز. هذه la salle de bain ديال les invités، en face ليها كنلقاو صالون. بالنسبة للشقه هذه جات شوكيه بجوج الواجهات، مشمشه مزيان. هذا صالون، en face لي كاينه الكليسه اللي على شكل صالون صغير، صالون اوروبي يمكن لك دير فيه des fauteuils. مقاول صراحة اللي عطانا ال finition اللي رائعه، وحتى الثمن ديالها راه جد مناسب، يعني مساحة ديال 104 بهذا الثمن راه هوته. cuisine équipée، trio ديالك. شوف ليا مولاي اللاد، شوف ليا la cuisine اللي جاتنا على شكل L وجاتنا مخدومة بال MDF وبال latté. trio ديالك، بلاصة الثلاجه، خدمة نقيه، السيكو الرخامي. وهنا عندك ال chambre الاولى جات شوكيه مجمجه مزيان. هذه la deuxième chambre ب les placards ديالها، بلاكار اللي جا مغلف من طبيعة الحال من الداخل. واخر حاجة غنشوفو وهي suite parentale اللي بالحمام ديالها. هي هذه، تبارك ما شاء الله تبارك. انت عندك possibilité باش séparer ال douche بزاج. وهنا الداخل ديال بيت نعاس جانا بهاد ال finition اللي ممتازه، الومنيوم باش تعرفوا الومنيوم من نوع اليما، شي حاجة اللي زوينة، ومن طبيعة الحال من نوع ال bombé. placard deux portes. اذا سيادنا، هذا هو العرض ديالنا ديال اليوم، شقه بالطابق الارضي، مساحة 104 بثمن هوجه، ثمن مناسب، ثمن جد مناسب صراحه، 61 مليون، الثمن اللي قابل للنقاش. الناس اللي بغات تستافد من الدعم كدير 200,000 مرحبا. تهلاو ليا في راسكم وديما الجديد على قناتكم ايموبيلي السوالمي. الارقام ديالنا 0603 74 40 67 ولا 06 69 69 02 56. تهلاو ليا في راسكم.